غدا النهارده بقى كوسه باللحمه المفرومه ورز بالشعريه. احلى غدا هتعملوه. وكمان اللي مش بيحب الكوسه، دي طريقه بقى تحفه. دي طريقه مامتي الله يرحمها، يا ريت كلكم تدعوا لها بالرحمه. اول حاجه جبت صينيه وحطيت زبده وبصلايه مفرومه وزيت. شوحت البصلايه لحد ما دبلت شويه. بصوا، قلبتها كده لحد ما دبلت شويه، وبعد كده حطيت عليها ربع كيلو من اللحمه المفرومه. عصقتها كويس، حطيت عليها بس ملح وفلفل وقلبتها. وبعد كده نزلت بالكوسه، نص كيلو من الكوسه مقطعاها ومغسوله كويس. بصوا، اديتها بقى تقليبه كده مع اللحمه علشان ايه يعني تتشمع كده